يا مرحبا بكم قناة ellia ديزاين. فيديو هذا اليوم راح نتعلم شلون نغير غلاف أو سطح خارجي لللابتوب، أو إذا كان عندنا نوت أو ممكن تليفون بطريقة بسيطة وسهلة وما تكلفنا هواي. فيلا نسوي شو نحتاج. بالبداية حنجيب أي نوع لاصق احنا نحبه بالشكل اللي نريد احنا. نبلش ناخذ قياسات. أنا قصد بالنسبة لللابتوب مالتي قصد الطول والعرض. نبلش نقص النايلون أو اللاصق بالقياس اللي احنا موجود عندنا، نتأكد منه حتى ما يصير غلط أو يصير بيه نقص بعدين. مثل اللي يقول انه نقيس مرتين ونقص مرة واحدة بهالشكل هذا. مثل تشوفون صار القياس مضبوط. يبقى نتأكد من عرض اللابتوب وبعد ذلك نقص العرض. أنا الزيادات اللي متكون منتظمة حاولت أشيلها بالمقص حتى يطلع عندي قياس مرتب وبالشكل اللي أنا أريده. حاولت إنه أخلي غلاف اللابتوب حتى يحافظ عليه من أي شي خارجي وينطي في الموديل الجديد. كل فترة أحب أغير. مثلا بالنسبة للزوايا مال اللاصق حبيت أنطيها شكل دائري حتى من ألزقها ما يصير عندي زوائد. إذا كنتوا جديد بالقناة لا تنسون تشتركون، تفعلون زر الجرس، لايك وكومنت إذا عجبكم الفيديو. بعد ما قصينا اللاصق نايلون نتأكد من مكانه الصحيح ونبلش نشيل الجهة اللي مثبتة اللاصق ونسحب شوية شوية. نتأكد إنه ما أكو أي فقاعات هواء بالسطح الداخلي حتى ما يخرب عندنا التغليف بعدين. نبلش شوية شوية. إذا ما كان عندنا هاي الأداة ممكن نستعمل أي شيء ما يكون حاد بس حتى يطرد الهواء من اللاصق. ونبلش نثبت ونتأكد إنه كل الحواف مثبتة. نرجع عليها مرتين مثل ما تشوفون. شوف بهالطريقة هاي غلفنا سطح اللابتوب. ممكن نستعملها مثل ما قلت لكم للنوت أو للتليفون. وبهالطريقة هاي ننطي مظهر جديد لللابتوب بطريقة بسيطة وسهلة وسريعة. أتمنى هذه الطريقة تفيدكم وتجربوها. وبهالشكل هذا صار عندنا غلاف جديد لللابتوب بأسلوب بسيط وراقي وجدا سريع وسهل. يا رب يكون الفيديو عجبكم وشكرا لكم.